إذا limite d'une fonction بالنسبة الأولى بكالوريا. إذا limite d'une fonction on calcule quelques limites. ناخذ des astuces في les limites. إذا أول limite غادي نشوفوها. إذا limite quand x tend vers 0 de x au carré plus x plus 2 plus 1 sur x en puissance 2 égale à quoi? إذا on remplace, dis-moi qu'on remplace les limites. Là on va remplacer x 0, c'est 0 au carré plus 0 plus 2 plus 1 sur 0 au carré. هذا هو le remplace. إذا 0 بين 0, 0 plus 0 c'est 0, plus 2 c'est 2. هنا عندي 1 sur 0, 1 sur 0, 0 au carré c'est 0. إذا 0, 1 sur 0 ما يمكنش. إذا شنو غادي نمشي ندير؟ نمشي ندير الإشارة ديال هاد الزيرو. إذا شنو غادي تعطيني كاع finalement؟ C'est 1, 0 plus 0 plus 2, c'est 2 fois fin plus 1 sur 0. Finalement, c'est une forme indéterminée. Les zéros في المقام. C'est une forme indéterminée. نمشي ندرس الإشارة ديال هاد الزيرو. إلا كان 0 plus ولا 0 moins. إذا شكون اللي عطاني هاد الزيرو؟ عطاه لي هاد إكس أس 2. كي داير إكس أس 2 هنا؟ بوزيتيف توجور حيت عندي أس 2. إذا بويسكو بوزيتيف إذا هذا شنو غادي يعطيني؟ 0 بلس ماشي 0 موان. إذا شنو غادي نقولو هنا؟ هناك بحال نقدروا نقولوا إلا بغينا نكتبوا بطريقة اللي هي مقادة، إلا عطاني فورم انديتيرميني عطاني 0 لتحت، ديما نعطيك 0 لتحت، سيباري لي كا. ما معنى تسيباري لي كا؟ تمشي تشوف إكس طون فيغ 0 أ غوش و 0 أ موان، يعني ليميت كون إكس طون فيغ 0 أ غوش ديال هذه كاملة. إذا x أس 2 plus x plus 2 plus 1 sur x au carré égal. يلا 0 نعوض هذه فيها بزيرو حيت ما تعطينيش مشكل. 0 تعطيني 0 0 تعطيني 0 غتبقى لي 2 plus 1 sur هنا باش نعوض x ما نعوضوش بزيرو حيت لا عوضت بزيرو تعطيني 1 على 0 وهنا عندي مشكل. نعوض بزيرو كي دايره 0 0 موان حيت 0 ا غوش 0 موان 0 موان au carré كاين لو كاري هنا 0 موان او كاري شحال تعطيني 0 بلس 1 مقسوم على 0 بلس 1 مقسوم على 0 بلس اللي هي بلس لانفيني. إلا قسمت على 0 كتعطيني لانفيني. 1 مقسوم على 0 بلس سي بلس لانفيني. وجوج لا زدت عليها بلس لانفيني سي بلس لانفيني. فوالا. شوف لوطخ كا ليميت كون اكس طون فيغ 0, x supérieur de 0. Il y a la limite x au carré plus x plus 2 plus 1 sur x au carré. Égale à quoi? Dans la dernière 0, 0, 0. C'est pas bien 2. Plus. هنا باش نعوض ب 0. إلا عوضت ب 0 بالضبط ما تعطينيش 1 على 0 فورم انديتيرميني. نعوض ب 0 بلس x tend vers 0 plus. إذا 0 plus au carré. 0 plus au carré c'est 0 plus. 1 على 0 plus c'est plus l'infini. 2 plus l'infini c'est plus l'infini. عدد لا زدتو على بلس l'infini كيعطيني بلس l'infini. l'infini كتغلب. إذا سواء في 0 à gauche ولا في 0 à droite toujours خرجت لنا بلس l'infini. إذا نيشان ليميت الوغ إذا كانت نفس الريزولتا كون كانت الريزولتا مختلفة غادي نخليو هكا ولكن نفس الريزولتا سواء 0 بلس ولا سواء 0 موان سواء 0 à gauche ولا 0 بلس. إذا ليميت كون x tend vers 0 ديال x au carré plus x plus 2 plus 1 sur x au carré شحال كتساوي plus l'infini. اوكي إذا بلا ما نحتاج نقول x à gauche ولا x à gauche de 0 ولا à droite de 0. إذا x tend vers 0 سواء à gauche ولا سواء à droite toujours عطاتني plus l'infini. اوكي إذا الليميت الثانية limite quand x tend vers 1 x à la puissance 3 plus 1 sur x moins 1 à la puissance 2. Ça veut dire qu'on va remplacer. On remplace x par 1. Donc 1 à la puissance 3 plus 1 sur 1 moins 1 à la puissance 2. 1 à la puissance 3 c'est 1 plus 1 c'est 2. 1 moins 1 c'est 0, 0 à la puissance 2 c'est 0. Il a un rapide 2 sur 0. Forme indéterminée. نكون ذكي. شكون اللي تسبب لي في الظهور ديال الزيرو؟ هو هذا المقام.
كي داير هذا المقام خاصني داك الزيرو نعرفو واش هو زيرو بلس ولا زيرو موان. شي الا كان زيرو بلس جوج على زيرو بلس ما بقاش فورم انديتيرميني، جوج على زيرو بلس هي بلس لانفيني. ولا كان هاد زيرو زيرو موان جوج على زيرو موان سي موان لانفيني. خاصني داك الزيرو نعرف الاشاره ديالو واش هو زيرو بلس ولا زيرو موان. اذا شكون اللي تسبب في الظهور ديال الزيرو؟ هو اكس موان 1 على بويسونس 2. هو هذا المقام. كي داير هذا المقام كنمشي نبص الاشاره ديال هذا المقام كي داير راه باينه بوزيتيف حيت فيه لو كاري اكس موان 1 على بويسونس 2 كي داير بوزيتيف. المقام هو بوزيتيف، المقام كامل بوزيتيف. اذا واش هذا الزيرو اللي غادي يعطيني هنا واش زيرو بوزيتيف ولا زيرو نيجاتيف؟ زيرو بوزيتيف. اذا هذا الزيرو راه زيرو بلس بلا ما نديستانغي لي كا نمشي ندير اكس تونفير 1 ا غوش اكس تونفير 1 ا دروات لا داعي. اذا كان المقام باين الاشاره ديالو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف صافي راه باين. اذا اكس موان 1 او كاري توجور بوزيتيف. اذا هذا الزيرو راه زيرو بوزيتيف. اوكي. اذا هنا غادي نقولوا ليميت نبقى نقولها بحال هكا نبقى ندير بحال هكا ليميت اكس تونفير 1 ديال اكس على بويسونس 3 بلس 1 سور اكس موان 1 على بويسونس او كاري ايغال 2. ولكن هذا المره غادي ندير 0 بلس و 2 سور 0 بلس سي بلس لانفيني. جوستيفي شنو نقول لا جوستيفيكاسيون هذا خاصني نقول شنو؟ خاصني نقول بان هذا المقام يعني توجور بوزيتيف car x moins 1 أكبر من الصفر quel que soit x appartient à quoi? Quel que soit x appartient à R. كيف ما خديتي x من R فإن x moins 1 au carré أكبر أو تساوي الصفر. يعني هذا المقام يعني توجور بوزيتيف. اوكي. هادشي علاش خديت 0 بلس ما خديتش 0 موان. إذا كنحاولوا نسامبليفيو. إذا هذا هو لو ماكسيموم في لا ريبونس. إذا نشوفوا هاد لا ليميت هاد المرة عندي لا ليميت فاش بلوس لانفيني ديال اون فونكسيون راسيونيل. خاصني غير نقادها بلوس لانفيني عندي فونكسيون راسيونيل بولينوم على بولينوم. خاصني غير نقادها ننشر هذه باش تبان لي اكبر اس على اكبر اس. إذا شنو عطينا لو ليميت كون اكس تونفير بلوس لانفيني ديال اكس على بويسونس 3 بلوس 1 سور اكس او كاري موان 2 اكس بلوس 1. نشرت هذه ايدونتيتير ريماركابل x à puissance 3 plus 1 خليتها. هنا كيبان لي الحدوديه على الحدوديه غادي x تونفير لانفيني ناخذ اكبر اس على اكبر اس. إذا ليميت كون x تونفير بلوس لانفيني de x à puissance 3 sur x au carré. اكبر اس فوق هو x à puissance 3 اكبر اس تحت هو x au carré. إذا x à puissance 3 sur x au carré نختزلوا ب x au carré من الفوق ومن التحت. إذا غتبقى تعطينا ليميت كون x تونفير بلوس لانفيني مشات x au carré من التحت مشات x au carré من الفوق. إذا تبقى لنا x. Ou limite de x tend vers plus l'infini, il suffit de remplacer x par plus l'infini. Là, ça va plus l'infini. Voilà. Limite quand x tend vers moins l'infini, 2x à la puissance 3 plus x au carré moins x plus 4. إذا هذه ليميت ديال بولينوم. ليميت كون اكس تون فيغ لانفيني اكس تون فيغ موان لانفيني ديال واحد بولينوم. إذا شنو نديرو ناخدو أكبر اس. نمشي على البروبريتي اللي عندنا في الدرس. ليميت ديال بولينوم كون اكس تون فيغ لانفيني كناخدو أكبر اس لو تيرم لو مونوم دو بلو هو دوغري. الحد الأكبر اس. إذا الأكبر اس هنا هو 2 اكس على 3. إذا ليميت كون اكس تون فيغ موان لانفيني أكبر اس هو 2 اكس على 3. نعوضو اكس موان لانفيني. Moins l'infini à la puissance 3, c'est moins l'infini, c'est impair, c'est fardina. Moins l'infini, 3, moins l'infini, moins l'infini, moins l'infini. C'est moins l'infini. Moins l'infini, on 2, c'est moins l'infini. Moins l'infini, في عدد موجب, هي moins l'infini. Quand on a moins l'infini, في عدد سالب, تكون هي plus l'infini. نفس الشيء هنايا عندي ليميت ديال بولينوم. نفس البولينوم الى كنا اكس تونفير بلوس لانفيني حتى هي ناخذ اكبر اس
va pousse هو 2x à la puissance 3 نعوضو x plus l'infini ديما كنبدا ب x كنعوض x نعوضها plus l'infini à la puissance 3 c'est plus l'infini à la puissance n'importe quoi سواء pair ولا impair ديما plus l'infini à la puissance 3 c'est plus l'infini نضربها في 2 c'est plus l'infini. Il donne cette fois limite en x tend vers 1 à droite. La limite ديال rationnelle ولكن x tend vers 1 à droite ماشي x tend vers l'infini ما ناخذش اكبر أس على اكبر أس انتبه ماشي اكبر أس على اكبر معليش x tend vers l'infini اذا هنا شنو نديرو التعويض اذا تعطيني 3 fois 1 plus 1 sur 1 à la puissance 2 plus 1 moins 2. Donc 3 fois 1 c'est 3, plus 1 c'est 4. 1 plus 1 c'est 2, 2 moins 2 c'est 0. Donc 4 sur 0 c'est une forme indéterminée. إذا forme indéterminée. شنو النوع ديال هاد لا forme indéterminée؟ عطاتني 0 لتحت. إذا خاصني هاد 0 نمشي نشوف واش هو 0 بلس ولا 0 موان. إذا خاصني نمشي ندرس الإشارة ديال المقام اللي عطاني هاد الزيرو. شكون هو المقام؟ ها هو المقام واحد. خاصني نمشي ندرس الاشاره ديالو كنسول راسي واش المقام توجور بوزيتيف شي كون كان المقام توجور بوزيتيف هذا راه 0 بلس كون كان المقام توجور نيجاتيف اذا هذا راه 0 موان ولكن هنا المقام ماشي توجور بوزيتيف ماشي توجور نيجاتيف خاصني نمشي ندرس الاشاره ديالو باش كندرس الاشاره ديالو خاصني نشوف فيه بولينوم هذا المقام عباره عن بولينوم دو دوزيام دوغري اي حاجه كنبغي ندرس الاشاره ديالها كنحلها كمعادله نحلوها كمعادله x سيتان زائد x موان 2 كتساوي 0 إذا هذه المعادلة من الدرجة الثانية معادلة بمجهول واحد من الدرجة الثانية شحال هو العدد هو واحد شحال هو العدد b هو واحد شحال هو العدد c هو موان 2 حسبوا دايرة المميز المميز شنو هي القاعدة ديالو ب أس 2 ناقص 4 أس b هي شحال هي واحد إذا 1 أس 2 ناقص 4 في a في c اللي هي ناقص 2 إذا 1 أس 2 سي 1 ناقص في ناقص هو زائد 4 في 1 بجوج هي 8 إذا 1 زائد 8 هي 9 دلتا كي دايرة بوزيتيف إذا شحال عليه من الحل عليه جوج ديال الحلول إكس 1 سي راديال اللي هي ناقص بي بلس راسين دلتا سور 2 أ إذا بي سي 1 موان 1 بلس racine de 9 sur 2 fois A il y a 1. Donc c'est moins 1 plus racine de 9 c'est 3. 2 fois 1 c'est 2. Moins 1 plus 3 c'est 2. Donc 2 sur 2 égale à 1. x2 moins b moins racine delta sur 2a. إذا هي فرصة فين كنتفكروا نحلوا المعادلة للدرجة الثانية. إذا c'est moins 1 moins racine de 9 sur 2 fois 1. C'est moins 1 moins 3 sur 2. C'est moins 4 sur 2, c'est moins 2. إذا هما عندنا دو سوليسيون ديال هاد المعادلة. واش ممكن نحط لا طابل دو سين ديال الترينوم. إذا ممكن ندير لا طابل دو سين x أس 2 plus x moins 2 moins l'infini plus l'infini. الحلول اللي لقيت كاين موان 2 كاين 1. إذا موان 2 1. هادو هما الحلول موان 2 1. شنو كيكون عندي هنا؟ لو كونترير دو سين دو ا. شحال كتساوي واحد إذا بوزيتيف إذا العكس ديالها سي نيجاتيف. وهنا كتكون عندي سين دو ا سين دو ا راه بوزيتيف. إذا حنا دابا كي داير عندنا هاد إكس علاش قلت لكم إكس أس 2 بلس إكس موان 2 ماشي توجور بوزيتيف إلا كانت إكس مقسومة بين موان انفيني موان 2 ولا كانت مقسومة بين واحد و بلس انفيني و إلي نيجاتيف هاد إكس أو كاري بلس إكس موان 2 إلا كانت هاد إكس مقسومة بين موان 2 و 1 إذا ماشي توجور بوزيتيف. دابا حنا عندنا إكس طون فيغ كوا إكس طون فيغ 1 مع العلم أن إكس كبر من واحد. فين هو إكس هو إكس طون فيغ 1. إلا كانت إكس كبر من واحد هاي إكس كبر من واحد هي البلاصة كي دايرة بوزيتيف. إلا كانت إكس صغر من واحد مثلا كون كانت عندي لا ليميت أغوش دو 1 وكانت إكس صغر من واحد إذا هنا كي غادي يكون المقام يكون نيجاتيف. إذا لا طابل كيقول اش كيوقع أو فوازيناج دو 1
إلا كانت إكس كبر من واحد راه المقام بوزيتيف. إلا كانت إكس صغر من واحد هنا في هاد البلاصة راه المقام إلي نيجاتيف. دابا حنا شنو عندنا؟ إكس بونفيغ 1 إكس سوبيريور دو 1. إذا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ بوزيتيف. إكس سوبيريور دو 1 في هاد البلاصة هادي. سي 1. إذا شنو ولات عندي لا ليميت هنا؟ لا ليميت كون إكس بونفيغ 1 إكس سوبيريور دو 1 ديال 3 إكس بلس 1 sur x au carré plus x moins 2 شحال غتعطيه؟ الفوقاني راه 4 والتحتاني شنو؟ 0 بلس ولا 0 موان؟ واش 0 بلس ولا 0 موان؟ 0 بلس حيت المقام كيداير المقام بوزيتيف كون x كونفير 1 x كبر من واحد هاي x كبر من واحد ديال البلاصه اذا هذا 0 بلس 4 على 0 بلس اذا سي بلس 9 شي هذاك الزيرو اللي كان عندي تحت خاصني نمشي نشوف المقام كيفاش داير واش هو بوزيتيف واش هو نيجاتيف. الا كان باين فيه اس 2 كل اس 2 راه باين بوزيتيف، الا كان فيه راسين راه باين بوزيتيف، ولكن الا كانت شي حاجه ما بايناش خاصك تمشي تدرس الاشاره ديالها، تحل المعادله وتدرس الاشاره ديالها. فوالا هادي سيتي ليميت امبورطون بالنسبه لينا كنصرفوا بحال هادشي بزاف. إذا cette fois la limite quand x tend vers plus l'infini il y a 2x plus 5x au carré moins 7x à la puissance 4 égale à quoi؟ هذه عبارة عن حدودية من الدرجة. هنا البياج اللي كاين هو أن عطاك الأس ما مرتبش نرتبو. إذا الليميت quand x tend vers plus l'infini هذا هو اكبر اس ناخذ الاشاره ديالو ناقص 7 اكس اس 4 زائد 5 اكس اس 2 زائد 2 اكس. دابا انا رتبت البولينوم دو بلو هو دوغري للفيبل دوغري اقل دوغري. هذا هو اكبر اس. اذا انا ناخذ اكبر اس حيت عندي ليميت ديال البولينوم كون اكس طون فيغ لانفيني. اذا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال ناقص 7 اكس على بويسونس 4 نعوضو اكس بلس لانفيني على بويسونس 4 سي بلس لانفيني بلس لانفيني مضروبه في موان 7 يعني لانفيني مضروبه في عدد سالب بلس لانفيني مضروبه في ناقص 7 اذا ايكال موان لانفيني. فوالا نكملو في الفيديو بروشان.